بزاف منكم كيتشكاو باللي ال marble cake كيتخلط ليهم الشكلاط مع la vanille وما كيجيهمش بهذا المنظر. اليوم غادي نعطيكم السر باش تنجح لكم الوصفه. في bol طربي زوج بيضات مع كاس لارب ديال السكر وطلعيهم مزيان حتى يولي الخليط عندك بيض، وهذا هو السر الاول. زيدي كاس لارب ديال الزيت النباتية شوية بشوية وانتي كطربي، ثم كاس من الحليب اللي يكون بحرارة المطبخ. غربلي جوج كيسان دقيق وجوج خمارات وما تنسايش la vanille. حركي من تحت الفوق غير بشويه. قسمي الخليط على قسمين، قسم خليه vanille والثاني زيديه الكاكاو. انا هنايا غلبت ال vanille على الشوكولا، واذا جاك الخليط ديال الشكلاط شوية ثقيل، زيدي له معلقه كبيرة ديال الحليب، لان قوام الشكلاط خصو يكون مناسب للقوام ديال الخليط ديال la vanille وما يهبطليكش القعر ديال ال moule. في moule مغطي بورق الطبخ ديري طبقه ديال ال vanille وطبقه الشوكولا. شكلي بواسطة ملعقة خطوط دائرية ودخليها الفران ساخن على 180 درجة لمدة 45 دقيقة. زيني الكيك بالشوكولا السوداء اللي دوبتها مع القليل من القشدة الطرية وزدت عليها شوية ديال الزنجلان اللي عطاها مذاق خيالي. المقادير مضبوطة غتلقاوها لتحت في ال caption. جربوها وردوا عليا الخبر، وما تنسوش تبارطاجيو الفيديو مع صحاباتكم.